إذن مشاهدي قناة شوف تيفي، مرحبا بكم معنا في مباشر جديد من مدينة الدار البيضاء. للأسف الشديد الساكنة هذا الصباح استفاقت بهذا الحي على جريمة قتل بشعة، مشات ضحيتها زوجة وأم اللي قتلها الزوج ديالها للأسف الشديد. نحاولوا أننا، شكون فيكم تقدر تهضر معانا؟ انت اللي مغطيه وجهك، طيب غطي الوجه ديالك، نهضروا معاك. سعيد، سعيد، ايوا مخدوم عند الناس. للاسف الشديد، كيف ما قلت لكم مشاهدي قناة شوف تيفي، ان هذا الصباح جريمة بشعة وقعت بهذا الحي الشعبي. الناس فاقت مصدومة ومخلوعه على هذا الخبر، انه زوج صفاها الزوجة ديالو، من بعد ما شفنا البارح جريمة ايضا بشعه، جريمة بشعة ايضا بمدينة مكناس، بعد ما قام شاب بقلع عيون ديال العشيقه ديالو وقتل راسو للاسف الشديد. اليوم ها هي زوجه. السلام عليكم اختي. عليكم السلام. شنو وقع اختي؟ اختي، حنا جبنا وليداتنا كيف العادة كل صباح، حتى تنشوفوا هنا صحاب البصمات والجواب. الشرطة العلميه. الشرطة العلمية وداكشي. من سولنا الجيران قال لك راه شي واحد باقي صغير قتل مرتو، ايوا وخلوا وليد صغير وقطع على راسه. هادشي اللي سمعنا، باقي كاع ما خرجوها. لا حول ولا قوة الا بالله. هو اللي داوه دابا دابا البوليس؟ نيتو هو داوه، عمرها ما لقيتها. دابا جاو داوه هو، وباقي هي مسكينه جثة باقا الفوق وكلشي. مسكينه. وكيفاش نتوما كانت الساكنة ديال هذه المنطقة سمعتوا ما هذا؟ عمرنا ما سمعنا هادشي. كيخلع. حنا ساكنين هنا، ما عمر هادشي ما كان. كيخلع هادشي. حنا تيخلع. ساكنين هنا، ما عمر هادشي ما كان. جارتكم تتعرفوها؟ اختي، حنا ساكنين غير ساكنين هنا، ما عرفناش، ولكن وليداتنا تنقراو هنا. ماشي، غنشوفوا هاد السيدة تبارك الله عليك. السلام الحاجه، قلتي لي قلبك كان مقبوض بعدا. مقبوض والله، انا كنت غنطيح، بقات فيا وبقى فيا حتى هو، راه الله يهديه. باقي صغير. باقي صغير والدري صغير، وش الضحية داك الدري مسكين اللي غيتشرب. ذاك الوليد ولكن والضحك. الوالدين لا، الحمد لله وصافي، الحمد لله. والله يهدينا الحاجه. الله يشوف هاد الناس يكون في قلبهم الرحمه، يا ربي يا ربي. يا ربي امين. تخلعتي ملي سمعتي هادشي؟ والله الا تخلعت اختي، ملي سمعت انا كاع العيالات قالوا راه تقطع الراس، راه الراس مسكين، راه تاع الراس. الحشومه حشومه، الله يهديهم، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. الله يهدي ما خلق. هادشي اللي الله كاين. يهدينا. هذاك الشيء اللي كاين. ارى لي هذاك ارى لي، عطي لي السيدات. تفضلي يا حبيبتي. السلام عليكم اختي، انا جبت غير ولدي هنايا الروض، صافي تلقينا هادشي اختي، تصدمنا بزاف. شنو سمعتوا؟ واحد قتل مراته وحيد لها الراس يمكن، وباقي صغير وعنده وليد. شفتوا فاش كانوا خارجين؟ اه شفنا، ودار ليه ال menottes وقال لك الله يعمر ليه الدار، فهمتي زعما ما سنين هو وكيلعب مع وليدو هنايا تما حدا المدرسه. 30 عام بحال هكا. زعما شكون عندهم نعم؟ شي عام. الله عام يلاه، مسكين باقي صغير. كيفاش جاكم نتوما هذا؟ تصدمنا حنا، باقي ما مني دينا ولادنا بقينا جالسين هنا، ما تصدمنا، جاتنا في شي شكل. هادشي كنشوفوها في الافلام والله ما ولينا نشوفوه دابا بصح. الله، هنا في هاد الاحياء ماشي هادشي مباشره، فهمتي؟ هادشي ما كعمر ما كان قريب لينا. والله الا. غير كان تنسمعوا تنشوفوا بحال هكا. تصدمنا بزاف. ولكن باش تشوف هادشي مباشرة مباشرة هو صعيب. شكرا اختي. جاتكم في شكل هادشي ما تتشوف. جاتنا بشي شكل والله العظيم، راه ملي قالت لي المراة راه قطع عليها الراس وصافي، انا قلت انا يا الله حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والله يلطف بنا، الله يجعل ربي يشوف الحالة، الله ينزل علينا الرحمة. يا رب. يا ربي تنزل الرحمة في هاد الناس اللي كيديروا هاد الشيء. يا رب. الله يهديهم، الله يهديهم. امين. اذا مشاهدي قناة شوف تيفي، للاسف الشديد هذا الشيء اللي اتفقت عليه الساكنة ديال هذا الحي هذا الصباح شيء مؤلم جدا وكارثي، ان هذا الصباح جريمة قتل بشعة مشات ضحيتها زوجه شابه بعد ما قام الزوج ديالها بذبحها. في هذه اللحظات وصول رجال الامن وايضا السيارة ديال الطب الشرعي من اجل نقل الضحية. الله يرحمها ويوسع على ضيقه القبور. للاسف الشديد العلاقات الزوجية راهي علاقة حب ووئام. وميثاق غليظ، ولكن للاسف الشديد في بعض الاحيان الانسان الغضب كيعميه والمشاكل كتعميه ايضا وكيقوم بهذه الافعال. عاود سلطة باش عرفت اش نقول لك؟ كيفاش كتصور؟ صورتك الشارع وصورتيني انا. واش طلقت التليفون؟ عاود سلطه، عاود سلطه، باش عرفتك اصاحبي؟ واش كتخربق اصاحبي؟ عباد الله، ماشي حرفه هادشي، عنده ذنوب هادشي، ماشي حرفه هادشي. شد سعيد، شد شد سعيد، شد هكا، شد هكا، شد هكا سعيد، شد هكا. تاش من سير اصاحبي؟ سعيد، شد التليفون، شد التليفون. صحابي خليه يصور. لا صاحبي، تنازل. وما تحطيش يدك عليا، هادشي كامل الاخر لك معايا ان شاء الله. في هادشي ما تسامحش معاك في هادشي. صور من حقك. ماشي مقسم هاد. حسين، حسين. اسمع اسمع اسمع. ما مرحبيش. اذا مشاهدي قناة شوف تيفي. بزارة. كيف قلنا لكم، الناس الله بداو فاطمة الزهراء. بداو كيتجمعوا. فاطمة حيت لا اجي. قلنا بان الناس بداو كيتجمعوا، الله الناس كيكتشفوا بان راه كاينه جريمة قتل. اذا مشاهدي قناة شوف تيفي، مرة اخرى رجعنا لكم في هذه اللحظات الصفقة الساكنة ديال هذا الحي على جريمة قتل بشعه. مرحبا مرحبا. مشات ضحيتها زوجه شابه. نخليكم مشاهدي قناة شوف تيفي، نرجعوا لكم بعد قليل.